سلم لينا على الجمهور. حتى هي شوف انا بغيت نصبح لهم هذيك فريه بابوجي مبارك الزيت دوا كاع بابوجي غيعضك. تبارك الله. هذوك شاي راك يعضه السيطره هذيك هضر يعضك هذا يتلاقى معك. اللهم بارك. كاين المالينو وكاين البالينو. هذا بالينو لونغلي هذا واخا كحل فهمتي ولكن راه قلبو ابيض صراحه. راه هادشي القلب عنده شي ابيض من التحت. ها هي راه واخا كحل قلبو ابيض. ولكن راه الدوميه كلشي الدوميه راه الكوير ضارب الكوير. العقاله كاينه الزين كاين دراهم شحال عنده كاين. قول لي شحال عنده امين اللهم بارك. الثمن ديالو شحال ماشي اللهم يسر احمد نعم سهل دراري خوش هي كتحمد زيدوا على هذا وراه زيدك عرفتي واستحمد الاورانج تبارك الله مليح بثمنه الاخوان. بياسات اورانج اخويا شحال الثمن ديالها؟ 25 تبارك الله. كله الثمن ديالو كله الثمن ديالو. لا نشوف كاين تذكر هذه شويه هانتوما الخوت هذا واش من طفره اخويا؟ هادو جاسبي اللهم بارك مكتوب. والثمن ديالهم شحال تا هما 25 فرانك. مليح بثمنه الخوت. العشاق ديال الكناري يعني الكناري شي حاجه نقيه. الناس اللي كتقول الكناري راه طايح في الثمن نتوما كيف ما كتسمعوا 250 درهم يعني السلعه نقيه راه بالثمن ديالها. الطفرات هما بالثمن ديالهم. متمشيش ليا عند بنادم عنده غير سلعه ديال السوق وراكم عارفين كيقول لك 30 درهم 40 درهم. هذاك الشيء راه ما كاينش الاخوان. عندنا غير المليح بثمنه والزبر راه بثمنه عاوتاني اعزكم الله. خليو لكم الرقم ديال الاخ هذا راه سلعه تبارك الله راه موجوده يعني سلعه نقيه. اللهم بارك. هانتوما وكاينه هذه اللي كتشرح هادي ورا نتواه غتجيبو غدا خارج. خلنا الرقم ديالك الاخ الله يحفظك. لا ساتيني عندي خدام بها كي ما عنديش نبيع الله يسر لك الرقم ديالك الاخ الله يحفظك. 06 75 41 67 72. اللي بغى شي حاجه في التصويرات يتواصل مع الاخ هذا تلاقيها نقيه. الله يسخر ليه. تحياتي خويا. جدار هذا خويا قرعود العام تبارك الله. اللهم بارك. شي كلام فيه كلام ودان. شحال اخويا الثمن ديالو؟ 300 درهم. الثمن ديال الدراوش الاخوان رجيلات حليب تبارك الله. طير في صالته زوينه كسيوه حنينه اللهم بارك. عنده هذا الحداد هذا تا هو هذا الحداد طير ياك كيف ما كتشوفوا. عنده عامين. بداله الثالثه هذه الثانيه يلا كيصفي البداله الثانيه كيف ما كتشوفوا الخوت. مكلم شويه. الثمن ديالو 300 درهم الخوت. او 200 وما باعوش. تبارك الله راه يساله. اللهم بارك الله يحفظك. هانتوما الخوت السلعه الطيوره ديال حسن. الطيوره ديال السي حسن تبارك الله. هي اللهم بارك وزيد في ذلك. هانتوما الاخوان هانتوما الاخوان الجمال اللهم بارك. جمالك جمال تبارك الله. كسيوه زويونه. جدور هذا ولا قرع؟ قرع بجوجهم. شحال تيقول فيهم الثمن ديالو؟ ما عرفتش والله ما قال لي. كاين هنا نتلاقى معاه وغنسولو على الطياره هذا. اللهم بارك. خلينا النميره ديالك على قبل داك الحداد وداك الطوير. 06 66 45 79 05. واللي بغى شي طوير يتواصل مع هذا الاخ هذا. سلعه نقيه تبارك الله. الله يسخر ليه. تحياتي.
الله يحفظك. الاخ رشيد راه هو اللي يدير 80 درهم. 20 درهم نتاوي خويا رشيد ياك. هما الخوت نتاوي تبارك الله راه بحال الكره. وري يا رشيد الجدور الجدوره كاينين حتى في الصورة ما شفتي والو والله. اللهم بارك. الثمن ديالهم 80 درهم. 80 درهم. تبارك الصورة الله. ملاح. واحد المشرب تبارك الله. زوين هذا. ها؟ شنو هذا؟ ملكي. تبارك الله. واحد اللويات فيه زوين. ما درتيش النمرة. النمرة ديالك الاخ رشيد ضروري 06 19 04 62 34 اللي بغى شي طويره الاخوان يتواصل مع هذا الاخ هذا الله يسخر ليه. تحياتي اخويا رشيد الله ييسر لك الامور. الله يحفظك رشيد جبنا لكم هذا الاخ مرحبا بنا عندك. انتم الخوت السلعه تبارك الله السلعه موجوده تبارك الله. شوفوا الحاجه اللي جراتني هي ديال الاخوان كالوبسات بالابيض يعني قليل واحد شويه الكالوبسات بالابيض. الثمن ديالو راه 2000 درهم الجويجه يعني 1000 درهم البياسه. اللهم بارك راه السلعه بالثمن ديالها. هانتوما الخوت السلعه راه موجوده تبارك الله. غنخليو لكم الرقم ديال الاخ كما كتشوفوا كناري ميزان سيبارابل كالوبسات الاخوان. الطفرات ديالو يعني العادي الحبشي بالنسبه لهذا اللاتينو. بالنسبه للبيروش العادي 55 درهم. هانتوما الاخوان ليمون دالان تما موجودين. ليمون دالان ابيض صفراء. كنشكر الاخوان على التصحيح بعدا كنصحوا لي واحد الطفره ديك السيمانه قال لك راه موانو ماشي ليمون دالان طفره. حنا الاخوان حنا كنتقبلوا النصيحه اي واحد فايتنا في الولاعه وسبقنا في شي حاجه حنا نستافدوا منه ما كاينش مشكل. ما حنا هنا في هذا السوق وكنجيو نصوروا حنا وكنستافدوا لكم كنستافدوا حنا وكنعطيوكم نتوما تستافدوا الخوت. اللهم بارك. الرقم ديالك اللحيه 066 40 56 عاود 68. اللي بغى شي حاجه الاخوان يتواصل مع هذا الاخ هذا. معنا الاخ سينغا بينغا تحياتي لك اخويا الله يحفظك. تبارك الله الاخوان ذكر تبارك الله ابيض يعني طفره معشوقه الجماهير اللي طاير تبارك الله في المستوى ومكلم تبارك الله. مكلم السي احمد هذا البيض ياك مكلم هذا البيض هذا تبارك الله. اللهم بارك وزيد في ذلك. هذه الانثى ديالو بريز. ما فيلمتيش الجمال. بالنسبه للثمن ديالهم واحد السي احمد شحال هذا الثمن ديالهم بجوج ماشي للبيع يعني تولعوا الاخوان تولعوا. يلا شكون يخلص لي البراج. انا مرحبا الاخوان. تعميره ديال الاخ مرحبا الناس ديال العشاق الملاقه والويدانيه. مرحبا فهمتيني مرحبا. هو عارض عليكم الاخ تحيه ملاقيه وكنتحيو للناس الويدانيين واللي بغى يشرب اتاي مرحبا. كلشي خوتنا جمعنا الاسلام اخويا. اتاي كازاوي كلشي على برا. انتم الاخوان عطيهم الكاس السي. الكاس الناس المولوعين يوم السبت اللي بغى شي حاجه يجي مرحبا كلشي موجود. الله يعطيك الخير. مول البراد مول البراد راه الاخ راه معروف اتاي هنا في السوق تبارك الله. راه اتاي من الطراز الرفيع تبارك الله عليك اخويا. مرحبا وتحيه ودانيه وملاقيه. وانا الاخ ديالنا عزيز علينا سي حميد راه عزيز علينا بزاف. مرحبا بالسي حميد مشرفين. البراد راك الشوف لا البراد لا منعناع تبارك الله. ما تنسوناش من اللايك الاخوان ما تنسوناش من اللايك. مرحبا بكم الخوت كاملين. انتم الاخوان اللهم بارك. عشاق الكناري مرة اخرى ما كنساوكمش كما جرت العاده اشكال والوان وطفرات اللهم بارك. كاين الاورانج
كاين جون موزايك، كاين البلدي، كاين المجلج، يعني كاين الاصفر، كله الثمن ديالو. الثمن كيتراوح ما بين العادي 130 درهم والطفا راه حتى ل 200 230 درهم. اللهم بارك. سلعة نقية تبارك الله. اورانج شحال الثمن ديالو؟ اورانج الاخوان 150 درهم. ما كتشوفوا هذا الطير هذا طير ولا نتواد؟ نتوى. هذه نتوى ديال الاورانج الاخوان، الثمن ديالها 150 درهم. الله يسخر لهذا الاخ هذا. هانتوما الاخوان اللهم بارك. واحد الجعموميه نتوى هذه ولا الكراكو؟ خير اخويا حفاظه تبارك الله. اش من كلام فيه؟ في كلام حافظ من الحسنيه من الولوان يعني كلام فيه مخلص. اللهم بارك. شحال عنده في كاج هذا؟ شي عام ونص. زياده ديال القفز ولا ولد ديال القفز، ولد ديال القفز هاكا. موكل بليد. شحال الثمن ديالو؟ 900 درهم. الثمن ديالو 900 درهم. مكلم ياك؟ كلم غير يجي شي يتصنت ليه هذا. اللهم بارك وزيد في ذلك. نتوما الاخوان يعني الطير راه مكلم، فيه كلام مخلط، ولوال حداد الحسنيه، يعني هاز الكلام ومدريسي تبارك الله، يعني ما كيخافش. الله يسخر لهذا الاخ هذا. عندك شي نميره اخويا؟ 07 07 09 08 08 42 10. اللي بغى هاد الطويره هذا يتصل بالاخ. الله يسخر ليه. تحياتي خويا.